Coucou mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, j'ai pris un rendez-vous avec une coiffeuse pour changer la couleur de mes cheveux en même temps pour faire l'épilation pour mon visage. Et je me suis dit pourquoi pas de ne pas partager cette expérience avec vous. Pour les gens qui habitent à Paris, s'ils veulent l'adresse de la dame, s'il me plaît vraiment, je vais partager ces coordonnées avec vous. Et pour les gens qui ne peuvent pas aller chez une coiffeuse, comme ça ils vont avoir l'expérience, ils peuvent faire ça chez eux à la maison. Avant ça, je vais partager avec vous mon look اللي كنت غنلبس اليوم، ونتمنى يعجبكم. الا عندكم شي كومونتير ولا اي حاجه غتنزلوا لاباغ ديال لي كومونتير وتخليو لي لي كومونتير ديالكم، حاجه فريمون كيهموني بزاف. وحتى عندكم شي تعليق ولا شي حاجه ما عجبكمش نقولوها ليا. وحاجه اخرى بغيت نقولها لكم هو انني je vais faire trois choses. La première, je vais prendre soin de mes cheveux parce que pour avoir un volume, parce que j'ai perdu beaucoup, vraiment beaucoup. Et حاجه اخرى, la peau, je veux prendre, bien entretenir ma peau لان عرفتي quand on boit pas beaucoup d'eau داكشي كيأثر على لابو ديالنا وداكشي. اي شي اون تاش هنايا اللي خرجت ليا ما نعرفش منايش. وحاجه لا troisième chose هو le poids. Je vais faire un régime لانني j'ai pris 17 kilos avec quelqu'un qui mesure 1m67, c'est vraiment énorme. وهذا اللي هذا انا بغيت غنجرب هادشي كامل. C'est pour ça que je vais laisser tout ça et après je vais partager si ça marche bien sur moi, je vais partager mon expérience avec vous. Si ça marche pas ما غاديش يمكن لي نقول لكم حتى شي حاجه. خليكم معايا باش نوريكم لو لوك وحتى نوريكم لو لوك ديال دابا ونمشيو après la coiffeuse. يلا voilà mes amis, le look que je voulais partager avec vous d'aujourd'hui. انا جيمي هاد لا روب هادي الو ديالها تاع تريكون لان والتحت ديالها هي راها الى طاشي بحال من لا دونتيل سي جو بو دير. وهكا كتجي بي كولور كتجي من بحال هكا. فوايي moi j'aime bien, elle est très jolie. كيعجبني هاد لو ستيل هذا. j'ai mis avec ce pantalon de chez Mango et les bottines de chez Zara. وغادي نلبس معاها هاد لو ساك هذا de chez Michael Kors. Et là, c'est l'heure d'aller chez la coiffeuse. نقول لكم خليكم معايا. On se va tout de suite. انا وصلت شي لا كوفاس. دابا غادي ندخل باش ندير الغلوكين اي اون سو فا ابري. خليكم معايا. فوالا واخا بنتي ما سا ديرونج با سا تو ديرونج با فاطمه. داكور الله يسترالي صافي الله يسترالي. فوالا مي زامي دابا غسلنا الاخر لا تانتور ودرنا ليبيلاسيون الاخر الفيزاج انتيي ميم لي سورسيل داكشي. ودابا غادي نديرو الاخر البروشينغ ولا بتحيدلي لي بوين تاعهما ومن بعد نوريكم لي ريزولطا فينا ان شاء الله كيفاش غيجيو. دار الكولور كتبان زوينه من هنايا. تقدري تخلي شويه كومسا البروشينغ انت كتخدمي هذا كيجي زوين بزاف. فين تقدري تخلي الفيل وي بصح نخلي الفيل وديري عم تاكلي شويه وي بصح باش تكون شويه وي فوالا. كديري هكا كديري لها مزيك بصح داكشي كندير دي فوا الا ما قناتش. كتبان زوينه. الله يسترالي. الحمد لله الله يفرحك. الله يسترالي. شاك فوا تعاودي ديريها ان شاء الله.
كتاكليرسي وي سي بيان. حيت انا راه درتها لك شويه كوميم، درتها لك ب 30 باش كتشد لك مزيان. داكوغ الله يسلمك. شدات حتى في التحت. انت غتشوفيه بيان سور واخا لي بوانت انت غتشوفي. داكوغ سي غنوري لكم من بعد ديريكتوم، نوري لكم الكولور ان شاء الله. راكم شفتوها قبيله كدا ما ديكابينا ما والو، درنا لها غير بروشين غير لا كولور. فاطمه سمحي نحطو هنايا، سمحي. لا ما نشدلكش، ديري في هذا بلاص غيمشي طيح لك، ديري هكا هكا. وي الله يستر عليك. شكرا بارك الله فيك باسكو هيت. وي يا با ميو شكرا. ما كاين بعدا كيتمو. وي سي فري كيفاش الله يستر عليك. بغيتي نشوف لي ميساج. ماشي مع يديا. وي مسكينه درت واش درت فاطمه. ميرسي بارك الله فيك فاطمه بن صدوق الله يفرحك. شكرا بزاف والله حاشم. فاطمه بن صدوق كتبات من تولوز. قالت لك راه كتسنى باش تشوف لي ريزولطا. هذا وي مرحبا بكم. قالت لك فاطمه مرحبا. غادي تقدير زكاي حمق. وي بيان سور ما تكون ديك ملي تكون لا كولور فيه ما تيقونش ناصح، ولكن كوميم هادوك في لي غاسين جا ناصح بصح هنا جا كيحمق، جا غوفلي مانيفيك. سي فاصون بيان غنوري لكم ونشد الكاميرا نقرب لكم تشوفوا. ان شاء الله يا راكم ربي. شفتوا من اتلزاز ما بغيتش نقطع باش ما تقولوش شي حاجه. ضغط عليا العلاج كيعاودوا يدخلوا وحدين اخرين بصح كنتفكر واخا جا طويل بزاف غادي نقصوها بخير باسكو بصح ضغط عليا بارك الله فيك. لا جو مسوي بليزير فوا ماشي زعما الراجل لا لي انايا فما بليزير الله يحفظك. كبير ما شاء الله. الله يفرحك. امين عنا لي قالت لك امسي سعيده. ديك حبيبه ديالي شكرا. ديال الكونديليان كيفاش؟ نعم نو صافي غير صافي وي صافي الله يسلمك. ما تحيديش تليفون كيفي اكثر ولا يستاهل. اللي كنت ثاني داكوغ الله يسلمك. ما جات الليل. وي لا كونيكسيون. المساخيط ديال هادو البويك وي هما اللي كيديروا ديك الشيء كيبقاو يقطعوا مساخيط. وي كانش هكا واش الكونفينمون. وي سمية باغي قالت لك انا ما عمرني قلعت وجهي كنخاف يزيد يقوى. اونيتمون لا ما كيزيدش يقوى بالعكس كيولي خفيف. حبيبه انا حياتي كله كنديرو، انا كنزبطها صراحه. اونيتمون كيصفي الوجه صراحه مزيان. وي مختاريه فرانشمون كاينه اون غون ديفيرونس. كتقرب لا كاميرا كيبان صافي
شكرا كادي كادي، الله يعطيك الصحة. شفتي عندي الزغبة ميتة. سي بيان ما شاء الله. الله يبارك فيك. نو صافا. نو كيطيح بزاف، ما عرفتش لو ستريس جو بونس. شربي الحلبة، الحلبة زوينة اختي. ما كتبدوش الريحة. قالت لي بغا تزيد يصبر خليتي بنين. بصح بغيتي تزيد صبر على الريحة. بصح ولكن والله العظيم لا ما شاء الله. افيكاس. كتقوي المناعة ديجا، والمناعة هي اللي كتخلينا شعرنا كيفاح فوالا صح. فريمون. كاتي قالت لك خالتي فاطمه عطيني وصفه نسمن لي الحلبه كتفتح شهيه. كاتي قالت لك عطيني وصفه تسمن خالتي. قلت لها الحلبه كتسمن. دابا راه خلاتها لي، يمكن هي اللي خلاتها لي في الوقت. خليتيها لي دابا نعطيك واحد الوصفه كامله غادي ان شاء الله من بعد نعطيها لكم، ندير لكم عليها لايف ولا فيديو ان شاء الله يا ربي. يا ربي لا بقى الله. ثاني وصفه زوينه البنات. كاتي قالت لك لاله فاطمه غادي تعطيكم الوصفه ان شاء الله في اللايف. فوالا اللي كتسمن فوالا بيانتو ان شاء الله. نوجد القوام وغنجيبها نديرها لكم وغتشوفوا. قالت لك غير توجد القوام ونجيبها ان شاء الله نديرها لكم. شحال زوين هنايا. منزل ديالو امين يا ربي، الناس كاملين ما يفرحش. وعنده واحد الدريه وسمارته. وي وي الله يفرحك. ماشي غالي بصح ملي كديريه بتي غادي تبقى يولي ناقص. بتي تكون خطره ديري شويه كيولي ناقص زين. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. من نشر عاوتاني وي ان شاء الله غنديرو كل مره. انا غاني في هذا ونشوف الشمس يبان كي روح للفيلم. رائع، يجي رائع. بصح يبان سيرتو. وي وي الله يستر عليك. واخا تيبان خفيف سي با انه قلت لك غيبان سيرتو في الضو وفي الشمس. وي. دابا حيت ما كاينش بزاف لا. شكرا الله يستر عليك. كادي قالت لك شكرا غنتسنى. مرحبا بك كادي. والله راه خلي يمكن انت اللي خليتي لي في هذا. انا اي حاجه كتقولوها لي كنخلي والله تتخليوها لي في التعاليق كناخذ. مسكينه قالت لك غنتسنى. كيما كنقول لكم اي حاجه درتوها البنات ديروها بالدوام. وي سي فغي. فوالا غنعطيكم غنديرها لكم ان شاء الله. كي كنقول لكم دائما حاجه اللي هي كتقوي المناعه غنديرها لكم، وهي كتقوي المناعه ما شاء الله. ومن طون كتعطي لها بيتي ان شاء الله يا ربي. انا تعطيوها لكبنياتكم حاجه اللي هي ما تكونش كتضر. تقدروا تعطيوها لوليداتكم شويه بشويه ماشي بزاف. ان شاء الله زوينه صح. وسيرتو اي حاجه زوينه كتغلب كتعطي حتى الشعر. يعني كاين اللي دابا كيكون ضعيف شعرو حتى هو كيكون ضعيف. سبحان الله.
تبارك الله ناصحه مش شعري ضعيف. كيكونوا هكا بصح كاين هكا يمكن فيه ستريسي. وي انا بصح بزاف. Ça se voit. Ça se voit que tu es très très stressé. وي Le stress ça se voit على الوجه. جو برون سور موا ما كنبينش مي Il faut pas. وي مي شغل المهم الحمد لله لكل حال. مختاريه الله يعطيك الصحه. قالت لك الله يعطيك الصحه فاطمه. داخل عليكم اللون ولا لا؟ قالت لك باين الفرق. أول مرة درت معاكم شي حاجة هادو أعجب. الله يحفظك. هانتو ما شفتو ما درنا ما درنا لا ديكافاج لا والو. غير هذا ناتورال باش إن شاء الله لا بروشان فوا دير عاوتاني ان شاء الله. باش ان شاء الله لا بروشان فوا تعاود ديرو. ما شاء الله شوفوا قبيله ودابا بوقوصه ما شاء الله الله. يبارك فيك. ما شاء الله الله يحفظك. امين الله يخليك صحتك. مختاريه واش درتيها لوجهها؟ درت لي لاسير اورينتال. لاسير اورينتال. ناتورال. وي ناتورال كي كيخرجوا بصح كيخرجوا فنيونين. ناتورال خرج فريمون مانيفيك. بصح غادي ندير لكم البنات نوري لكم كيفاش خرج. جاب لا بحال فيه ليماش وعنده واحد الغوفلي كومسا ومع هاد لا كولور كيجي مع لي بغوني تيجي مع الكحل واخا تيكون هو. هانتوما غتشوفوا غنوري لكم فريمون بلي ديتاي. نوري لكم البنات سي البنات كلشي يهون. اليوم سي فريمون ما كلشي على المباشر. يجيلك هذا راه قلتلك الله يستر عليك من وحشها. شنو درتي؟ عجباني بوغوصه. عشاك بوغوصه فوالا الزوينات. صحرا شباب إيزينياك مختاريه عينيك زوينين وقلبك ما زوين. شاء الله جات غزاله. الله يفرحكم. هذا راكم بغيتو ديرو هكا. غندير لها ستيم بود باسكو هو وي سيمبل بلا فابور كيجي زوين. صبرتك اللي جابك راه مسكين الصباط ما عيطش عليك خوك. ونود خالتي نود ريف مسكين العمر هذا. نو لي تري جونتي عنده الخاطر. هذيك البنيه قلتها لك في التليفون قلت لها البنات حيت عرفتي علاش في الصالون كيقنطوا سي بيزار لي تري جونتي. وكا في الصالون كيقنطوا البنيتات الوليدات كاع كيقنطوا بصح ما كيبغيوش الصالون كاملين كيجيو ما يفوتوش 5 مينوت سي نورمال. انت جايه بوغ ان بليزير هي سي فري بغيتها تبقى جالسه الدراري دابا تيبغيو التليفون تيبغيو يكونوا شي بلاصه يضحكوا فيها
ديري فيها ما تعرفوش وما الصبر. C'est vrai. Non, parce que ma soeur elle travaille, ديك علاش قلت نجيبها معايا. عندنا ما شاء الله واحد البريان سنوريه لكم البنات. ميرسي بوك. الله بصحتك. الله يعطيك الصحة. وناخذ لك التصويره من اللور كيفاش افون اي ابخي. ما درناش افون نا اوبلي سي با كراف. سي نقدر ناخذها تو سي كيسكو جو في انا في اللايف. وي كنرجع اللايف لور وكنكليكي على مزيان. وي تي برون كابتشر فوالا ديكرون. صيفط لك هذيك هذه نصيفطها لك الله يستر عليك توتا يوم اللي ندير له ان شاء الله. نصيفط هكا بون. نو فرانشمون ميم حتى لا سير اورينتال زوينه سا نيتوا بيان لا بو وكتبان فريمون نقيه. شتي باسكو انا ما درتهاش صافي يا تري لونطون ما باش ما درتهاش. تبارك الله تقولي بحال درتي ماكياج ماشي والله الله يبارك فيك. شتي الوجه صافي الحمد لله. انا عندي اون تاش. ما كنعرفكش انا ما بغيتش ترو انسيستي حتى كاين دي فوا حيدتولك بالخير حيت كاين دي فوا لابو ما كتعرفيش الانسان يقدر يكون لابو فراجيل دغيا تقيسي il faut pas insister trop في لاسير كاين اللي تري بيان لاسير اورينتال. نو فرانشمون انا الحمد لله ما عنديش لا شوي با عندي لا بو سي با سونسيبل وهذا هنا عندي غير واحد لاطاش خرجت لي ديرنييرمون. ديري لها هذاك الكركم. الكركم وي هذا الكركمه داكور ان شاء الله. ديري لها مع البيض مع صفار البيض وخلطيه ديري به لي ماسك تري ان شاء الله. الله يستر عليك. وغير ديرنييرمون خرجت لي ما كانش عندي هذه ما عرفتش سبحان الله العظيم علاش خرجت. يمكن الشمس باسكو جو ما الشمس. ان توكا جو تري كونطونط. واحد لا كولور ولا العظيم واحد لا كولور زوينه سيرتو في لي راسين. حيت هو ناتورال كنقولها بصح لو ناتورال لي ناتورال ما مالكم تقولوا لا ناتورال راه ما كاينش ما احسن منه في كلشي. في كلشي في البنات. نو غير بلاتي حيت راه الثوم اللي جاني عندك يحبك. غادي ندوزو عندك. لا ماشي مشكل هذاك غير صافي يطلق صافي. عرفتي الناتورال راه كنقولها لهم ولكن ها نتوما كيجا حيت لو ناتورال انا ملي كتجي شي وحده تقول لك لا غير البارح راه درتو عام هذا باش درت لا كولور كنقول لها راه ما غاديش يخرج لي سيرتو الكحل بصح سيرتو ملي كديري الكحل درتو فريمون. ولكن انا ملي كيكون هاد لا كولور ما كيجيش مشكل. لكن الا بغيتي ديري البلو نو لا ما عمرني في حياتي درتو ما عمرني غنديرو. لا تقدري ديري بحال دابا لو كان بغيتي لا بروشين فوا ديري ديماج وديري عليهم هاد لا كولور اذا ليماج كيخرجوا بوردو وي مانيفيك مي سي با ليماج بزاف غير شي بحال دي غوفلي. وي راه غادي يعطيك واحد البريون غادي يعطيك واحد سميتو كيف كتشوفوا كيفاش بريون ما شاء الله جاها كيهبل. الله يستر فريمون جاها زوين و فرانشمون كاع اللي جات عندي ما راه كتشوفوا في لي كومونتير والله ما تنمحي لي الا جات شي وحده زعما تعيب خدمتي اقسم بالله ما كايناش وحده اقسم بالله وليله الجمعه هذه ما عمر شي وحده ولو ان بوين سور مي ما عمر شي واحد عيب خدمتي الصراحه الله كاينه ما هكا حبيبي فوالا ما نكذبش ونقول لكم لو كان كاين شي حاجه نقولها لكم انا صريحه وكنبغي الصراحه ميمي فلور لي فرحك حيت الصراحه ما كاين ما احسن منها والانسان خصو يكون صريح ويكون الحمد لله يكون هذا اشنو بصح ساره زداني قالت لك هي في باغي وانا في بوردو مسكينه ربي مسكينه. ايوا بناتي اش غنقول لكم راه الانسان الحمد لله الانسان يعطيك واعي باش نحاول عندك التحجبين كيطيحوا وعندي واحد ضربه هنا واحده هنا رجعنا غير الحجبان سبحان الله يكون هكا الواحد كيتضرب صغرو وخايبين التضربات ديال الحجبان
بزاف نقولهم لك ما تداش راسك، راه نقيين زوينين. داكشي اللي صغير وتيكبر ونعاود نتفو الا قدرت عليه. سينا نرجع لهنايا. لي بوين تقطعت لك فريمون كودي بوين قطعتيهم مزيان الله يستر عليك. ما حسيتش بيك. ما حسيتي عطيك غير لي بوين مي فريمون وي الله يستر عليك. انت شوفي من اللور مي سي با غران شوز. وي بارفي. اصلا كيطيح لا حجبان كيف ما قلتي لا سميتو كيطيح ليا. فوالا البنات كيما هي ما تشوفا ما شاء الله عندي لا غير شويه السيروم فريمون. اسمحي لي باردون حاشاك. سمحي لي. نجبد غير هذا. قولي لي. شوفوا انا غندير لها غير واحد السيروم هذا لي بوانت مي سينو تبارك الله حيت درت هذاك ولا فليكس كوم سوان. هانتو شفتوا البريون ديالو سا سون ترو بون. وا ما شاء الله. وي الله يفرحك. فوالا صافي دو بيان واحد يدير. لا بصراحه شوي تري كونطون. شفت انا راه ما كنتش مرتاحه افون، ماشي ما كنتش الحمد لله، مي كتجيك شي ساعه واحد الغمه في قلبك كتقولي عرفتي اشنو غادي ندير، غنمشي نبدل شي حاجه في راسي باش ترجع لي ديك الفرحه. فوالا سي فري والله. حنا اللي غادي نفرحوا ريوسنا بريوسنا، ما كاين حتى واحد يفرحنا. ما يكذبش عليكم حتى شي واحد. فوالا راه والله الا ما خسرتي فلوس على راسك ما يخسرهم عليك. والله ندير البليزير موا ميم وما نتسناش الواحد شنو هذا. واش ديما فرحوا ريوسكم نتوما هما الاولين. الناس راه ما عمرهم غادي يشكروكم. كاين الناس طيبين شوي داكور، ولكن الناس الخايبين غيجيب لكم هي الطاقه السلبيه، ولا هما سدوا داك الباب وخدموا على ريوسكم وان شاء الله يكون خير. وفاطمه والله شوي تري كونطونت. علاش غادي نوقف باش تشوفوا. وي مرحبا. تنوقف باش تشوفوا الشعر كي داير من اللور صراحه زوين زوين زوين. ولا كولور والله الا كتبان اون فري. انا حيت كنشوف في المرايه نيشان كتبان زوينه والله. شوي فريمون تري كونطونت. وباقي ان شاء الله نرجع نعاودها باش كوم سا تبقى لهادي. وي عندي واحد البنت كتجي كدير هذا ما شاء الله كدير مي فريمون البوردو. ودابا تقريبا هادي شي 3 سنين. اي والله العظيم دابا سي فريمون بوردو لان داك الكحل اللي في البوان صافي مشى وبتيتا كتبقى هكذاك ولا لها زوين ما شاء الله تبارك الله. نو حتى عنده واحد اللون واحد البغيون واحد. حاولوا ديروا شي حاجه اللي ما تهز لكم شعركم، ماشي شي حاجه اللي غادي تبقاو ديروا ليماج في ليماج. انا شي با داكور لو بلون اللي هو اللي عنده شعره كحل او اللي كيدير الكحل. شوفوا تبارك الله ها هو جا معاها جا بحال ديغرادي في الشمس غادي يعطي واحد اللون غوفلي مانيفيك وكيبان طبيعي. وخا يبوسيو لها لي كولور ديالها يبقى طبيعي زعما ما غاديش يدير واحد لا ديفيرونس. وزعما ها نتوما نوريه لكم هنا في الفيديو نتوما ما تيبانش. شوفوا شفتوا يبان لكم كنظن شفتوا ملي كتجبدي المشطه شفتوا كيبان داك الغفلي مانيفيك ما شاء الله. بصراحه مع كيبان زوين. شكرا لك انتي شوي فريمون تري كونطونت. بلاتي باش نوري لكم فوالا نوري لكم. اتو حيدوا هاد الخوطه باسكو هادشي مع اللايف طويل راه ميكوبليجين كتروا له لي. صح ليا حاجه بلاتي ندور هكا. فوالا نتوما بلاتي نديرها لي. لا تفكرتيني هكا الا لقيتها. شوفي كيبان هكا. شوفي هي ها نتوما كيبان هانتوما. فوالا هانتوما شفتوا دابا كيبان زوين. شفتوا على بريونس ما شاء الله فيه كيحمر. لا فرانشمون شوي تري كونطونت. الله يعطيك الصحه ويصحك. فوالا وقولي لهم السلامه. نقول لكم السلامه طولنا عليكم سمحوا لي. وي فرانشمون سمحوا لنا بزاف طولنا عليكم ونتمنى انني نكون خفيفه الدل عليكم. وسمحوا لي حيت اول مره ما كنعرفش نهضر كنتلف كندخل ونخرج في الهضره ما تديكش عليا. وفريمون راه ماشي حيت انا كاينه حتى لاله فاطمه كنقول هاد الهضره والله العظيم يديها ما شاء الله نقيه انسانه صباره كدير كتبغي الواحد يوصل ماشي شي وحده اللي قلبها خايب. والله كتبارطاجي من قلبها. راه ماشي انا اللي قلت لها ديريني في اللايف ولا شي حاجه. انا كنت باغا نفيلمي ندير المونتاج ليا وندير في لاشين ديالي ونخلي لي كوردوني ديالها لتحت. هي اللي بغات تفيلمي علاش قلب زوينه ما كون كانت شي وحده اخرى
كاينين ناس زوينين كون كانت وحده اخرى تقول لي لا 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 نسمع سي فري ولا تقول لنا جيتي طلعي لا ظهري ولا شي حاجه والله سي با مون اوبجيكتيف ديتو وي جو سي ملي عيطات عليا والله العظيم قالت لي واش نقدر نفيلم قلت لها نديرو لايف ونبارطاجيك ونديرك في الكوميونيتي والله العظيم حاجتك حبيبه الله يطول عمرك لا وحنا كنتعاركوا ما كاينه الكورونا هادشي الله يفرحك قلب الزين الله والله يفرحك اول مره الله كنشوفها يفرحك الله يفرحك وشكرا لحب الله سبحانه وتعالى ديال حب الله اللي ليه هو اللي كيجيب لي بحال هاد الناس الله يفرحك والله والله يفرحك والله اللي يسعدك العظيم. ويسعد كلشي لي زابوني ديالك الحلوين وبقاو مع لاله فاطمه ولاو شجعوها ودعموها الله يسعدكم ان شاء الله حتى هي دخلوا عندها وجمعوا عليها هاجر انا من بغيت على هاجر خاطركم ما بغيتوش راني فرحانه غير نشوفكم معاه الله يجعل البركه ربي بارك الله فيكم وشكرا بزاف الله يعاونكم سلامه بيزو حبيباتي شكرا لكم بزاف اللي صبرتوا معنا هذا اللايف شكرا على التعليق ديالكم توب ميرسي مختاريه الله يحفظك شكرا الله يحفظكم ليا ويخليكم ليا بارك الله فيكم الله يفرحك والله يا حبيبه الله بصحتك يسخر عليك نو افيك فرانشمون شوي بليزير والله والله شكرا هانتي طب بلاتي نوريك كي كندير له دوماج ما بغاش كيبان مزيان دابا تيبان تري تري بيان انت غتشوفي Voilà mes amis, voyez les résultats sans filtre, ni rien. Chic. Franchement la cire orientale كتنقي مزيان la peau. راه ما دايرش لا ماكياج لا حتى شي حاجه في وجهي. والله زعما ما شاء الله يدي ديك السيده زوينين